تفضيح دي يا ايه ده، في ايه؟ انتوا مين؟ في ايه؟ عندك جاي تقول لي يا هلا في ايه؟ بالرخيصة اللي باعت حالها كرمال الفيلا والمصاري. انت مين انت؟ ابن جوزك اللي ما بعرف شو عملتي له لحتى مات. انت كذاب، انا قعدت مع جوزي 10 سنين ما شفتش خلقتك، حتى يوم العزا ما شفتكش. خد يا ابني السلع اللي معاك دول وامشي من هنا يلا. مين انت اصلا لحتى تحكي؟ ما وحدة مثلك اكيد كانت عم تخون بيي مع اللي بيسوى واللي ما بيسوى. ولا ولا ارجع يلا، ارجع يلا، ولا ولا ارجع يلا، ارجع يلا، اديله يا دكتور. ايوه يا دكتور اديله، اديله، ارجع يلا، اديله، اجري يا ابن الرجالة. طارق، العالم فرافير دي.